السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال جميعا؟ شلونكم؟ رجعت لكم فيديو جديد Q&A session 3. هالفيديو في أسئلة وايد قوية، في أسئلة وايد حلوة. بنتطرق حق وايد أمور، مو بس لها دخل في الارت، لها دخل في المايند سيت وشلون نفكر. what do we face، يعني real life stuff، مو يعني مو بسوالف الكيوت اللي كلنا نشوفها في السوشيال ميديا. what goes behind. في ناس سألوا أسئلة حلوة، وهالأسبوع أكثر أسبوع الناس استهبلوا فيه. فيعني إن شاء الله يكون فيديو، ما أوعدكم إنه بيكون قصير. I'll try my best to go fast through it. I want to aim for an hour، يعني optimally ساعة بيكون شيء طيب، ساعة وشوي، ساعة وربع يمكن maximum. But let's get into it. اوكي، السؤال الاول LMMES19 asks how do you create content or a story. شلون تخلق content او قصة؟ how do you create content or story? I think the best way to create content or story is you don't overthink it. لا تفكر فيها بزيادة. يعني شنو قصدي؟ يعني don't aim for perfection من أول take. طلع الأفكار مالتك على ورقة، على صفحة، على whatever. Do you prefer drawing them or يعني writing them down؟ طلعهم، ارقد قوم شوفهم ثاني يوم، عدل فيهم، ارقد قوم عدل فيهم، ارقد قوم عدل فيهم. اقرأ كتب، طالع references، اقرأ في التاريخ، عدل، ارجع، ارقد قوم عدل. هاللون توصل لقصة حلوة ولكونتنت حلو. الناس وايد عبالهم ان القصة تكون الهام وبس يد السحر يطلع. هاي يصير في حالات نادرة جدا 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 جدا، وممكن يصيد الفنان او الفنانة او الكاتب او الكاتبة مرات معدودة في الحياة، لكن this is not something that you can تعتمد عليه. زين، you can always depend on hard work and repetitive stuff. هاي الشيء اللي تقدر تعتمد عليه، لكن اذا بتعتمد على الهام بتتعب وبتهلك وبتنطر وايد والعمر بيخلص بسرعة. ف you have to refine. It's all about refinement. You put ideas, non-perfect ideas, you go sleep and you wake up, you refine them, you go sleep, wake up, refine them, and so on. And this is يعني similar to a lot of other يعني stuff. يعني حتى في الرياضة this advice is يعني works. في الرسم it works. في كل شيء عشان الإنسان يتطور فيه you have to do a lot. وفي شيء وايد غريب إن في مدارس وايد طبعا تتحكي عن وايد أمور. أنا the school that I love it and I love to go with is repetition. إن تسوي وايد تكرار وتتعلم. يعني حتى الشيء الغريب ان حتى الاي اي يتعلم كذي. الارتفيشال انتليجنس يتعلم بنفس الطريقه اللي احس الانسان يتعلم فيها. يعني الناس كلها يبون فورميلا بيرفكت to start doing something, but this is not real life. يعني كانوا في البدايه اللي خلاهم يبون في الاي اي كانوا يبون يعني the programmers كانوا يسوون هالطريقه، كانوا ان يبون يوصلون للبيرفكت فورمولا ويعطون الاي اي ويتطور. واكتشفوا ان الاي اي يتعلم بكثرة المعلومات، يعني كل ما تعطيه معلومات اكثر زين يبتدي هو يتطور، يلاقي يعني elimination، هاي مو بوكي ويلاقي طرق احسن. فاحس الانسان نفس الشيء. احنا كلنا نبين يعني تخيلنا العالم بيرفكت وكذي وحلو والواحد يتعلم، يعني قولي الطريقة المثلى وانا بتطور. بس الدنيا مو كذي. الدنيا يعني you have to go back and forth it requires a lot of failure, a lot of mistakes to learn the proper way. this is what experience is يعني نتائج زينة، judgment زين من judgment bad يعني مما أدى إلى judgment زين. يعني تعرفون يعني you won't get to good judgment unless you go through bad judgments. واغلاط وايد. ف يعني experience is matters and repetition and time matters a lot. زين. شوزين
SHOZEIN. How to draw environment and how can I learn perspective? It's a big question for a Q&A session. I cannot cover it طبعا, but I plan to do a proper video on each of the fundamental, but I can go very fast through this. perspective طبعا واللي كنت تحكي عنه او اللي كنت تحكي عنه is يعني اذا شفنا ان ذي الهرم مثلا مال التعلم، اوكي يعني خلينا نقول ان عندنا هرم عشان نتعلم سكيل الارت. خلينا نقول ان البرسبكتيف في قاعدة الهرم انا اعتبره من اهم الاشياء. الاناتومي والبرسبكتيف ممكن الوانك تكون مبكي، ممكن طريقة استخدامك للبروش والفاينل تاتشز في الارت تكون مبكي، لكن اذا الفاندمنتالز مالتك مبكي الرسمة تطلع معاقة، العين واحدة فوق واحدة تحت، الكلب يصير حصان، يعني هلون انه في مشكلة انه يعني to convey the shapes and the overall look of a certain thing. to learn perspective I would suggest يعني قبل ما أنا أسوي الفيديو طبعا maybe if you want to learn about it more I would recommend also books as we move on. يعني بنصح في كتب معينة فادتني أنا قبل 5 سنوات 6 سنوات كنت أقراها وايد فادتني. بس I suggest you start with googling maybe أو looking for videos on YouTube about 1-point perspective, 2-point perspective and 3-point perspective. ركزوا على ذي الأشياء و you will learn a lot. باختصار إن ال 1 point هو 1 point، عندنا 1 vanishing point، كل الخطوط تؤدي إلى ذي ال vanishing point، زين. وال 2 point عندنا 2 vanishing points، زين. يعني والخطوط تؤدي إلى ال vanishing points، فنرسم ال objects within those يعني within those lines مثل ما يبين عندنا في الصورة. ونفس الشيء نمبر 3 يعني 3 points ممكن انه يكون في tilt، انه مثلا نطالع شيء في perspective ومن فوق او من تحت. و this usually works very well يعني في المباني طبعا، لان المباني طبعا كلها cubes و shapes هندسية، و it can work in real life in geometric shapes اللي ما لها شكل واضح يعني. يعني مثلا once you learn that there is no limit, you can draw whatever you want in any يعني and you can go crazy on وايد أحب شغل perspective، وايد من أحلى الأشياء عندي في الأرت. ونطالع هني بعد إن you can place stuff، يعني مثلا شوفوا I placed a ship or a plane characters in perspective أول ما نتعلم how to tackle it، زين. وبس ما في limit يعني، و distortion وأشياء يعني أنا أحب بعد distort images. عقب with time you can draw them without even having perspective lines، يعني خلاص you reach a level where you're هاي كلها هاي رسمهم في القطار، زين. فيعني you can imagine train moving with not the perfect thing, but with practice you can reach a level where you're very confident with يعني في بس مخك يصيد انه اوكي هني الخطوط بتروح فان perspective وايد حلو، من احلى الاشياء اصلا، زين. ونفس الشيء هني فيعني a lot of uses for perspective. ونفس الشيء هني you can go يعني شي واو عالم من كل صوب، زين. this is a simple thing. Sorry I cannot go into details in this short video. زين. منار الجاسم asks which one is better directly شفيك which one is better directly start drawing digitally or practice drawing on paper then moving to digital? There is no proper way, but what I would recommend and what I would love to see إن حرام إن يعني الجيل الجديد ما يرسمون على الورق، مع أنه هو not necessary as important as يعني as we think، بس إنه ماري في إحساس غير إن اللي أنت أول ورقة وقلم وترسم، وفي إحساس غير إنه as an artist when you don't only rely on digital stuff you can sketch يعني you can bring a pen and paper and sketch anywhere or sketch anything. أحس دي skill وايد قوي وايد مهم and you can experiment with يعني with حتى some digital artists they do that يعني مثلا they do some drawings in watercolors or gouache or whatever and they scan it and they draw on top to get the effect of the
traditional look. And also the goal of most of the traditional digital artists as time moves on as they want to get a digital effect, a traditional effect. خلوا أعيد الجملة أنا خبصت من البداية. One of the goals of digital artists رسامين الديجيتال is to get a feeling of a traditional look in their digital work. زين يعني أبى أخلي رسمتي تبين شنها traditional although I'm drawing in digital. Usually the pros يعني كل ما you go further you want to reach that more. إنه كنا oil colors كنا مرة شنو فتلاحظون البروز وايد they go loose. إن الرسمة مو perfect في وايد indications. بس إنه إذا واحد مبتدئ بيسوي لون الرسمة بتصير يعني مو بوكي يعني بتصير شيء مو طبيعي مقبرة بتصير إنه شيء مو بوكي. فالواحد لازم إنه يعرف الليفل ماله ويعرف متى يروح حق الأشياء الأدفانس دي. أو في ناس وايد إنه مثلا أبغى أسوي سبيد بينتينج يعني أوكي ما عليه بس أنت maybe you are 8 years يعني والله من صدق يمكن أنت 8 سنوات مستعجل على سالفة السبيد بينتينج. تعلم ترسم عدل أول رسمة ما فيها أغلاط قد ما تقدر عقب روح سبيد بينتينج وأنت 17 فاندمنتال ما تعرفه. فهاي مشكلة إن الناس مستعجلين يبون بسرعة يشوفون البروز يسوونه وذي جامب. فهاي شيء وايد غلط. البروز يعني they can see through يبين إنه بسهولة إنه هاي فلان ما يعرف ايش قاعد يسوي وبس يبي بسرعة يشقح ويقص على رابع المرسمين. أنصاري ولعمتي الحب is asking how to draw faces realistic ones. سؤال جميل عندي إن شاء الله شيء يفيد وسريع وفعله. يعني maybe when you look at this photo or set of photos you would see kind of similarities يعني they all have kind of they all have a kind of شنو اسمه ذي يعني a realistic look. زين يعني في look realistic لهم مشترك kind of يعني طبعا في ستايلات شوي مختلفة عن الستايلات بس انه نقدر نتفق انه اوكي most of them are going towards a more realistic kind of look. Some of them have a bit of a stylized so we have يعني spectrum. بعضهم شوي يميلون للستايلايزد بس not fully stylized. فليحين في يعني الالوان والفيل انه في ريحة الريالستيك. زين what most people don't understand ان there is a difference. يعني مثلا the is a portrait I drew from looking at another photo which is much easier than this one and this one and this one and this one where you draw them without a photo. يعني you would not see a photo that looks like those. زين so this is much easier than this. This is like creating something new. This is just studying something that already exists. ففي a big difference. This one is much easier although it looks really good but it requires good hand to eye coordination. طبعا أنا ما أفضل إن الواحد يسوي tracing. أنا أحس إنه ما أدري أنا ما أقدر أتقبل ذي الشيء. ويبين يعني في ناس في البداية they do tracing والرسمة تصير شيء يعني I don't recommend that. I really don't recommend that. Don't try to jump. كل ما تبي تشقع اعتباد كل ما شكلك بيكون مبكي. فتراي تو يعني كل مرحلة احترمها. أنا يعني تواضع أقول أنا أحتاج وايد أتعلم لأوصل لذي الليفل مو بأنه يعني كنا بقص على الناس إن أنا يا زلمة أحسن مما أنا عليه. يعني أنت بس في الأخير تقص على روحك لأن ترى في ناس والله ترى أقول لكم الصدق في ناس ترى يضحكون على الناس اللي هاللون. يعني الناس اللي يسوون مثلا شيء تريست ويحطونه عبالهم إنه قصوا على الناس. في وايد ناس يطالعون يدرون شو السالفة ويضحكون. فيعني don't do that. يعني ما أقول لك نفتكر في رأي الناس في كل شيء تسويه. في ناس بيطنزوا عليك whatever you do بس يعني do the proper way يعني of learning. يعني don't try to jump to levels that you are not yet there. فمثلا اللي سويته هني لأن رابعي كانوا يقولون لي وايد ناس كانوا يقولون لي realistic وأنا عارف deep down إن realistic مو صعب إذا أنت تقلد شيء مو صعب كلش. زين
بس انه سويته بس عشان اسكت ناس وبروي رابعي حق الضحك. فسويت انه بالتدريج شلون لما توصل النتيجة النهائية. والرسم شي هاي خذت يمكن يعني تقريبا 4-5 ساعات. زين. as you see انه يعني it looks kind of impressive when you see it, but as an artist I know انه ما فيها شيء ترى، مجرد تقليد على شيء موجود. و this is the way that you can do it. يعني seriously it doesn't require understanding of anything, it only requires good hand to eye coordination. ما تحتاج تشغل مخك وتفكر في الكونسبت والفكرة والبرسبكتيف وال3D والاناتومي، كل شيء محلول، كل شيء موجود من حل قدامك. انت only يعني you could literally انك انت تجيب ستارة وتغطي الرسمة كله وتراوي جزء مربع واحد من ذلين الصغار وترسمه، تقوم ثاني يوم تبطل المربع اللي عقب ترسمه، تقوم ثالث يوم تغطي الاشياء الثانية وترسم المربع اللي قاعد ترسمه، وعقب whatever على المربعات دي عقب 80 يوم يمكن تقوم انزين وتشوف ان الرسمة بيرفكت، بس انت ولا فاهم شيء. ولو اقول لك عيدها ما تقدر تعيدها. فاقول لك انا هذه زين لما انت تقدر تسوي ذلين، زين تقدر ترسم بدون هذه. بس اغلب الناس ما يبون يسوون ذي، ف this is much easier, don't worry about it. ما اريد اقول شيء اصلا ساعد اللي يسأل السؤال، بس انه ترى it's about يعني observing. شوف الالوان، شوف ان هني في شيء محمر، شوف هني ادرس هني، شوف انه قاعد يميل لشوي رصاصي لشوي هني ابيض مصوفر، يعني كل سكشن في الوجه فيه له لون، مو بكلهم نفس اللون. وبس يعني يبي له احس انه تطرق اكثر، بس انه this is helpful. يعني as you can see here ترى وايد في الوان، لاحظوا ان هني في ابيض، في شوي هني تاتش اوف وردي، في هني مصوفر، هني في الانعكاس مال الخد، هني في لون ثاني مال انعكاس الليث. زين هني غامج، هني في شوي مخضر، هني بعد مخضر، هني مخضر، هني وردي، هني وردي. ف وايد في مكس الوان. زين فهاي الشيء الحلو بعد في الاناتومي في البورتريت في رسم الويو. زين اتمنى فود الهاي، ما احس انه فود، ان شاء الله فود. نكدز NKDZZ asks what books will help me improve ما حد يقول improve. زين انا كاتب الهاي غلط بسامحها. زين خليني اقول لكم على الكتب اللي ساعدتني انا. طبعا هاي مو بكل الكتب، في وايد كتب، بس ان ما كان عندي وقت اني احط كل شيء طبعا، لان يعني I put time frame ساعتين حق اسوي هالفيديوهات، فما اقدر اني امسخها اكثر. فساعة تقريبا حق الاعداد، ساعة في الالقاء. زين so the fundamentals are هاي وايد فادني وعطاني اياه الشيخ محمد علي الخليفة، محمد بن علي، ايام اللي كنت اشوف في امباير. وايد استفدت. وداني فنان الانيميشن السويدي اللي كان ويانا وايد يعني علمني على فينجزو، علمني على وايد اشياء. فانا تعلمت من وايد ناس، والشيخ طبعا الشيخ فهد والشيخ خالد هم اللي كانوا بالبداية، وحمد الحسن البروجرامر اوف ذا تيم، كلهم كان لهم تأثير انه انا اعرف على اشياء، فالحمد لله يعني. برني هوغارث دايناميك اناتومي وايد قوي، والحلو فيه انه هي اور شي ما اعرف والله بني والله صباي، بس اتوقع عود في السن وما اريد الحين حي يعني، اتوقع هو مسوي الكتاب كان عمره في 70 يعني. فالحلو في الكتاب ان كل شيء اكزاجريتد، يعني حتى مثلا يعني فن اذا تبي تتعلم ترسم الايادي خصوصا والريول عزكم الله، ان يعني how to draw it، ان كل شيء العضلات والعظم كل شيء exaggerated، فوايد it will stick to your mind. فوايد حلو طبعا. من شي قلت لكم exaggerated اللي يخليه يعصق في المخ. الكتاب اللي علمني perspective طبعا هاي الكتاب وايد قوي، perspective for comic book artists، من اقوى الكتب اللي صدق انصح فيها، جميل جدا جدا. والطريقة الحلوة اللي فيه ان it goes like in a comic way، فانت كأنك انت هاي الحلو ذي الماج خامة والله، تسوي الماج انه يعني انه ما في عقل داخل، انه انت كوب وفاضي من داخل. يعني عجيب شو اسمه الانتربريتيشن حلو، ان احنا كمبتدئين ما نعرف شيء ونسأل ذي الفنان اللي هو البرو ويعلمنا شو نسوي.
اذا واحد بيتعلم ديجيتال بينتنج هاي الكتاب وايد زين، وفي سلاسل منه، اتوقع وصله في 3 4 I'm not up to date، بس انه في وايد سلاسل منه. اللي بيتعلم الكونسبت ارت طبعا هذه المدرس اللي درس المدرس مالي، يعني فينغزو انا اكثر واحد تعلمت منه، هذه هو اللي درس فينغزو، تخيلوا وش قاعد عظيم ذي يعني. هذه اسم الكتاب اسمه How to Draw by روبرت سكوت روبرتسون، زين. وفان في شلون تعلمون ترسمون السيايير والاشياء موستلي اشياء اللي لها دخل في الاندستريال ديزاين والاشياء مثل دبابات طيارات هالاشياء اكثر من الاورجانيك ستاف يعني. فهاي موستلي طبعا الكونسبت ارت والاندستريال ديزاين از موستلي اباوت ديزاينينج بروبس اند يعني الاشياء الهارد سيرفيس اكثر من الاشياء البشريه والحيوانيه اللي هي تدش في الالستريشن اكثر. but there is always a room to merge between the two. فيعني كذي زين. طبعا اللي مدرس بعد الجماعة ذولين كلهم سيد ميد هو الأب الروحي يعني، وايد وايد قوي. لحظة أنا قلت اسمه صح؟ سكوت روبرتسون صح؟ ما بغلط في الاسم. روبرت والله لازم أتأكد دقيقة يا جماعة. سكوت روبرتسون يس صح سكوت روبرتسون. بس متأكد أنا ما نبي نعطي معلومة غلط قد ما نقدر يعني، بشر احنا. Animals real and imagined هذه وايد قوي. احنا كان عندنا مدرسة في تيسايد طلعت راحت ليدز، طبعا حصلت اوفر احسن راحت ليدز، بس كانت وايد تحب ترسم الكريتشرز وهاللون، وكانت تحب ذي الرسامة تيرل ويتلاتش وايد قوية، عندها كنا كتابين او 3 اتوقع متأكد، بس انه وايد حلو يعني كتبها وايد حلوة عندي اياهم. كلر اند لايت الكتاب العظيم من رسام اسمه جيمس جيرني، هو كريتور اوف دينوتوبيا. هاي دينوتوبيا بعد كتاب وايد حلو، وفعلا الرسم فيه ريالستيك. هاي احس الرسامين اللي خلاص وصلوا ل40 50 اللي بدأوا خلاص انهم تشبعوا بالارت الحين يبون يتعلمون ريالستيك عدل، فتلاقون توجه الرسامين في الاخير وايد منهم اللي they go this path path يعني لازم تحترمه، لانه وايد شيء قوي انه قاعد يخلق لك اشياء مو موجوده بكواليتي، انك تشوف صوره بدون ما هي uses technology or 3D or photo bashing traditional. هاي ليفل يعني مو بسهل ابدا. فهاي قوة ان الواحد ياخذ الدرب الطويل وعلى ساعة يتعلم كل شيء على ساعة في وقت ما بيقفز. هاي يعني تشوفوا الليفل اللي قاعد تحكي عنه في 40 45 50. في طبعا ناس they reach this faster بالديجيتال now، بس ما بيكونون يعني متمكنين كثر ذلين الجماعة. انا I really believe that. عقب الكتب اللي وايد قوية اللي هي كتب الارت اوف، زين. فالقوي فيها هذه ان تقدر تشوف الرسومات، يعني تقدر تشوف اللي يطبق فوق بس في ستايل انت تحبه وفي لعبة انت تحبها، كل شيء يعني. هالقوانين كلها اوريدي كلهم ذلين يعرفونها الفنانين، هاي كلهم بروفيشنالز وقواي. بس you use them for visual library references. هالكتاب شروه لي رفيجي سلمان بوشيري من اليابان اتذكر، شاف انه وايد يابانيين قاعد يطلبون هاي JC لاين ديكر، وطلبها لي في 2017، وصج من اقوى الكتب، واشكره جزيل الشكر. ونفس الشيء حتى ايس اترني يعني رفيجي سلمان بوشيري هو اللي دخلني في العالم ذي، وصج استفدت منه يعني. تعلمت فاندمنتالز اساسيه وانا كنت ارسم سبرايتات مال لعبة جيم بوي، وتعلمت يعني شلون how I break a 2D image and how would I make it look really good in the most simple way. فوايد استفدت من ذي الشيء. ورسومات بيكسار ارت اوف، يعني هاي الاشياء وايد مفيدة to have them in your library as an artist. طبعا you don't have to، هاي كل اشياء مكملة you don't have to، لان في جوجل موجود كل شيء. The big book of bugs هاي الاشياء اللي يعني educational and children book where they have really good images و they have a good description that you can read and you can see the image، فتتعلم ان لين تقرأ ولين تشوف. زين.
فلحظة أنا في شيء طوافته أبغى أتحكى عنه شوي زيادة. هذا الكتاب أنا وايد استفدت منه بشكل مو طبيعي. كلر اند لايت كنت أقرأه في القطار، فكنت أبطل وأشوف عن الألوان وأقرأ شنو المكتوب، فتعلمت وايد أشياء. إن في ألوان مثلا اكتشفوها، يعني في ألوان كانت غالية تبرودوس في 1400 ومرة كم، اللي هي مثل بنفسجي يعني شيء شي. فكانت الألوان الرويال والألوان الصعبة، وفي ألوان أسهل إنك تسويها مثل البرتقالي الأحمر. يعني هلو أنت بتبتدي تكتشف أن كل شيء وراه. وهاي من شنو يسوونه؟ هذه مثلا يسوونه من مادة وايد سامة، فكان لازم يعني شيء كذي. ففي أشياء وايد غريبة ترى، لأن تقرأ عن التاريخ وعن تقرأ عن الألوان وشون الألوان وشون الفرق بين الألوان اللي من الليت والألوان المطبوعة. الألوان من الليت طبعا اللي تنجمع تصير أبيض، الألوان المطبوعة اللي تنجمع تصير أسود. شنو الألوان اللي الموجات مالها تروح بعيد، وشنو الألوان اللي ما تروح بعيد. so from distance شنو الألوان اللي ما تنشاف، شنو الألوان اللي تنشاف. كلها أشياء يعني كلها علم، وكلها it will help you as an artist. how do I solve this problem؟ في أجوبة لها. it's not only art, there's a lot of science that goes behind it. ونفس الشيء هني يعني bugs كله we study real life. ترى ما أنا أرسم بس مخيل، أنا ما أرسم، أنا ما أطلع رفرنس. أوكي تم مبتدئ للأبد. إذا أنت ما طالع رفرنس ما تبي تتعلم، تم مبتدئ للأبد وخل الكبرياء يفيدك. فكذي مثل الشركة اللي تشوفوا ذي الشركة دي كي أقوى من الشمس. كل شيء فن، كتبهم فن، كتبهم صدق فن، يعني وايد فن كتبهم. زين وصلنا كم الحين؟ almost نص ساعة. أحمد وحيد وايد عجيب. زين هالفيديو بيكون طويل شوي. I'm very sorry about it. UC Ahmed 2019. What is your current goal? My current goal is, I said it in a video before, my current goal is to learn as much as I can, is to improve in concept art and animation. I also plan to learn a lot of new stuff. I'll keep them a secret for now, but inshallah once I learn I will push them. So to keep improving, and والهدف انه يوم من الايام نسوي our own studio، يعني leading studio في الميدل ايست وينافس العالم ان شاء الله. وبس we work on games, we work on IPs, we work on games, we work on IPs, we work on animation movies. يعني this is the goal بإذن الله. الله يقدرنا إن شاء الله. This is a يعني long term goal يعني. But for now absorbing, learning. Well, I'm doing now something with Bahraini artists, which is really cool, and people gave us a really good feedback and people really loved it. So I'm very thankful about the really positive feedback that we got from our video. Thank you so much. Inshallah more is coming. We are cooking a new video, so stay tuned for that. Araschi asked, which is better, mixing colors or adding a new color between them? والله شوف أو شوفي، أخي أو أختي. Which is better? والله both could work, but sometimes when you overdo mixing it can get to a place where it gets a bit muddy. فاللون يصير كأنه muddy، يصير كأنه طيني. نفس ما تشوفون أخلط الطين نلعب، يعني عندنا طين مثلا أحمر، عندنا طين أزرق، نلعب فيهم ونخلطهم وايد. شنو يصير اللون؟ يصير لون واحد، يصير لون لو أتشابه لون طين. زين، فنفس الشيء يصير في الألوان. if you are not careful ممكن you get there and الرسمة تصير شكلها كلش مو حلو. فساعات when you mix وتشوفوا إن اللون راح go and choose a color and put it in between. زين، transitional color. فthis is يعني الإجابة المختصرة لموضوع معقد شوي. Serenity Sakura 1 asks, how do you continue drawing even when you don't feel like it? وايد إذا بتسألون وايد pros وايد ناس قواي they will tell you a very similar thing. It's not all sunshine وناس وفرح والله فن ورسم. I think most of, maybe I would say 90% of you يعني following this would know that. But sometimes people get an impression when they see an artist or they see a page on social media, they feel like حياتهم أحسن من حياتي، كان زين أنا حياتي مثله أو مثلها، صاير الحاطة وكل شيء أوكي.
بس الصج انه مو بكذي، ما في احد تشوفونه في الدنيا كذي ترى. احنا يعني نبي نحس انه كذي بس ما في احد كذي. كل من يعاني، كل من يمر في شيء، كل من في تحديات، كل من تنبط شبر من اشياء. So you won't feel motivated the whole time. مستحيل. So your habits will have to take over. ف habits on the long term بيساعدونك في الايام اللي when you feel like crap يعني and you don't feel like doing anything, which we all go through this يعني we are human beings. ويعني انا بني ادم ويصيدني كذي بعد انه مالي بارض شيء، مالي بارض الراسم الحين، بس I sit down اقعد المخ ذي على قولتهم المونكي برين اللي بس يبي goes all over the place، يبي يتهاوش، يبي صادق يكسر. بشر احنا بشر. هاي نقول الصدق ترى، ما قال ما حد مثالي ترى، لا تصدقون المثالية، ما في مثالية. How do you continue drawing? So your reasons must be very strong اللي what يعني your feelings إن كنا ساعات they are up and down, they are like waves يعني. إذا بعتمد على الفيلينجز مالتي I wouldn't be here, I wouldn't be quarter as good. الفيلينجز مو بطريقة نعتمد عليها إطلاقا to reach a goal يعني، لأن they go up and down. ويعني what you've been through 5 years خلاص طاف ماضي. فنفس الشيء اللي you're going through now يعني بيصير ماضي يوم من الأيام، حياتنا كلها بتصير ماضي. الله سبحانه وتعالى يقولنا الإنسان لا فيه خسر. أنت بس كونك إنسان أنت خسران، أنت نيكد، أنت ما في شيء تقدر تسويه، أنت بني آدم ضعيف في كرة أرضية تفتر في المجرة، أنت ما في لك شيء. ف if you embrace that وتعرفون ان كل شيء في يد الله، خلنا نسوي what I have. 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، استغل الوقت، فراغك قبل شغلك، زين، حياتك قبل مماتك، استفيد منهم لأن they will move very fast, faster than you think. ف إذا هالفكرة في بال الواحد إن this is a page in a chapter, how do I want to write my book? This is what goes through my mind. Hope it helps. زين. شو جواب مختصر ومفيد وفعلا. زين. Let's do that. So Z.QA asks, I want to ask about tablets. Can you suggest something good for beginners to start with? Thanks a lot. So what I would suggest for beginners is to انا ما ابي ان لحظه برويكم شيء ها 1 second. انا وانزل تحت. So let's show some of the tablets. طبعا you don't have to go with Wacom لان they are the most expensive، اغلى شيء الواكم، لكن في اتفاق انهم the most professional وهم الاقدم في المجال. ف you don't have to، بس في عندهم options يعني. عندكم مثلا واكم انتيوس برو، وجوجلت زين look at the prices. انتيوس برو بيبر، انتيوس درو، زين، انتيوس ارت، انتيوس 3D، انتيوس كوميك، ففي وايد اشياء، انتيوس فوتو. ف go look for them individually. ولقيت لكم انا موقع جميل وفله، في حتى ماركات ثانية وفي الاسعار. ف you could take a look مثلا على tabletunderbudget.com. if you type that in Google فبتلاقون مثلا most recommended is Wacom Intuos Pro, which is around $300 which is تقريبا كم يعني $100 around. زين. ونفس الشيء عندكم هاي هيوين انسبروي Q11K، وهاي وايد ارخص. كم سعرها؟ شوفوا الفرق $90، فرق ثلث السعر تقريبا. واكم عندهم بعد واكم ذي ارخص. فاذا واحد مبتدئ انا احس انه جو الاشياء الرخيصه ذي. you could go with this one. واكم انتيوس CLT4 شو يعني موديل سياره. زين. اكسبنديكو انا ما اعرف ترى، بس انا بفيدكم في الفيديو. فيو جو اند جوجل ات. زين. شوي تعبوا روحكم، سهل ترى والله جوجل، بس كتبوا في جوجل. يو. زين. ففي هذه ارخص. شكرا. السلام عليكم. let's go to the next one. ان شاء الله ترى الاشهر وياكم ها، بس حق الضحك. زين.
Okay. Al-Iskafi 2002 asks, how can I start with concept art? What do I need in terms of tools and software to start? How can I start with concept art? You start. ما في أثر. ليش؟ لأن عندنا جوجل، عندنا يوتيوب، عندنا زين. If you want to know what to learn، أنا حاط في اليوتيوب lecture مال University of Bahrain UOB lecture. Go just see it in my channel. زين يمكن قبل شهر تقريبا. في كل النقاط متطرق لها، أغلب النقاط اللي تحتاجون تتعلمونها. روحوا شوفوا الفيديو مرة ثانية زين، وشوفوا كل موضوع وجوجلت وبحثوا عنه بروحكم أزين. أنا بسوي فيديوهات عنها بس إنه للحين ما سويت. إذا أنت وايد مستعجل أو مستعجلة روحوا دوروا عنهم. بس إنه أنا حاط لكم شنو الفاندمنتالز، مو وين تبتدي، شلون تبتدي. أنا في سؤال كنا واحد سألني رفيجي، لحظة بتأكد وما كتبته. Just give me 1 second please. أتوقع عبد الرحمن من لبنان سألني إياه، توني متذكر الحين. ما اكتبه في الأسئلة، اكتبه لي في الشات الخاص. حلو لما ما في فيديو إديتنج، ها وناسة. زين. عبدو هاجو ارتو. زين خلنا اقول لكم هاي خلاص. what do you need? You don't need a lot of tools. pen and paper. انا ما عندي اعذار، انا كلها اشياء سهله. pen and paper، قلم بنص وورقه ورسموا عليها. زين. لين ما تحصلك لابتوب، لين ما تحصلك ايباد برو، ارسم. لا تحط عذر. start with what you have, where you are, with what you can, and you'll be good. وشوي عشان لان ياك شيء اضافه في تحسن في تطور. مو تاخذ كمبيوتر ب 3000 دينار واحسن تابلت وانت للحين ما تعرف شيء، عقب اسبوع يكوت. ابتد من اخس شيء وزيد شوي. هلون الطريقه الصح. زين. how do I start concept. زين خليني اقول لكم سؤال عبد الرحمن، ما كتبته بس بقرا لكم اياه. عبد الرحمن is asking, Ahmed, hope you are good. I have a big question that I wanted to ask you anyway. Was waiting. زين. I have a big question that I wanted to ask you anyway, and was waiting desperately for a Q&A again. So the thing is, what do you exactly recommend in self-learning? Like, I've been struggling in the past 2 days to draw, since there's a lot of things to tackle, and basically you feel like you don't know where to start. Anatomy, colors, values, etc. Simplifying it, how to be sure that you are improving, not to feel that you're just drawing and wasting time without progressing. Create your own curriculum if that makes more sense. Thank you, I can't wait. Abdurrahman, I would suggest, and you could, to make it more fun, you could, for example, this is something on the go, you could have 3 big things and you alternate them through the week. For example, you can never learn perspective enough. You can never learn anatomy enough. There is always another level to learn and to push. Maybe perspective not as much as anatomy. Anatomy ترى وايد أصعب. Perspective يعني math ترى شوي أسهل صدق من الاناتومي وايد في أشياء أصعب. وما كلك وتاك وكلوك. طبعا البرسبكتيف if you want to draw like a motorcycle level جديد يعني in perspective. لكن خلينا نتحكي عن perspective البنايات. ف I would say you choose 3 big subjects that you want to learn and you alternate through the week. So for example, you take a main dish. مثلا المين ديش مالك يكون الستيك اللي هو بيكون الاناتومي، هو أصعب شيء. ثاني شيء مثلا اللي هو بيكون الجوس ميلك شيك مالك بيكون الفاليوز. زين. ثالث شيء بيكون شيء فان، سكتشنج فور فان. فالعب فيهم. السكتشنج هو بيكون الشوكلت اللي تستانس فيه، مو بشيء يو هاف تو ايت. نيوتريشن اقل مثلا، لكن it also improves you. It's also في كالوريز بتستفيد من. المثال مو بذابحه بس انا you will understand what I mean. فمثلا the most chunk of the week you go with the big thing that you want to learn, الميت. Okay, when you feel bored you jump to values. You feel bored a lot يعني مالك bored ترسم، you sketch mindless sketching أو شيء بس إنه. This is one way to not feel stuck.
Maybe you do this routine for 3 weeks, then you jump to another routine completely different. Or you change one thing or 2 things and keep one thing. You know what I mean? No right or wrong. Choose whatever that makes you moving. How do you draw when you feel like you're not improving? Bro, that's exactly similar that someone going to the gym and building muscles and you look at the mirror every day. You will never see improvement. It's very, very tough after a certain period of time. The improvements will be very slow and you will be looking at it. انت عينك على شغلك 24 ساعة. You are very critical of your work. You see stuff that we don't see. Most of us. يعني انت بس تشوف the critical part how to improve. You have to be kind with yourself and to look at yourself in a 3 months chunk or a half a year or a 1 year or 2 years. You see how you improved and you say if I continue doing the right thing I will improve in 2 years. Maybe the rate will be slower but you see what I mean. You've done it before. يعني قارن راسمك براسمك وعمرك 10 سنوات. ما يصير تقارن روحك وانت الحين وراسمك وانت عمرك 35. You will be a totally different artist. And it will happen on a macro with a lot of micro doubt. There will be doubt. There will be, am I doing, will this work? I hate this, fuck this, nah. It's normal. Okay? Inshallah this is a good answer for a big question. Al-Musawi, the professional from, my friend from Bahrain, the artist who I followed his path. سمعت ان كنت طالع فيديو في قصتي ويا المساوي وايد ضاحك. I was looking at a video for impact theory. Okay. impact theory طبعا توم بليو اللي هو مسوي اسمه ذي مسوي كوست نيوتريشن. زين هاي البارز مال البروتين بارز يعني $1 بليون كومباني وايد قوي. كنت طالع حزته كان عنده يمكن حزاته 4K سبسكرايبرز او شيء عدد كلش بسيط. زين فكان عنده فنان اسمه جيسون ميدن فنان افريكان امريكان وايد قوي وحبيت المقابله مالته بشكل مو طبيعي. زين وكان يتحكى وياه وكذي فقلت خليني اروح اكتب له حق جيسون ميدن وايد حبيته. زين رحت كتبت حق جيسون ميدن كتبت له اهلا جيسون هاو ار يو توني مطلع المقابله مالتك اقوى من الشمس وانا وايد طبعا جيسون ميدن كان وين مشتغل كان مشتغل في نايك واديداس وكان يتحكى عن مايكل جوردن شلون هو الانفلونس ماله تو دو ا بيتر جوب از ان ارتست انه شلون تقدر تتعلم من الناس من مجالات ثانيه وتقدر انه يفيدونك في مجالك از ان ارتست. وانا دائما ترى قدواتي اقوى قدواتي ترى مو مرسمين والله العظيم. قدواتي ترى يعني بزنس مان بودي بيلدرز رياضيين مايكل جوردن روني كولمان دوغ ميلر جاري في هذولين قدواتي ولا لهم شغل في الارت. دكتور عدنان ابراهيم ما لهم شغل في الارت مو شرط. انا اشوف الانسان كانسان الارت او المجال هو مجرد an expression of that human being. انا اشوف ان الانسان هو القوي. الارت هو مجرد طريقه لتوصيل قوه الانسان. فانا احترم الانسان القوي no matter what he chooses. يعني الارت نفسه الارت كيوت يعني انا اتحكي عن انسان ادمي a good parent a good human being يعني هلون متكامل قد ما يقدر اكثر من بس انا رسام. اوكي كل من يعني مو بصعب ترى. فبس انه الصعوبه انه شلون واحد يقدر يكون انسان متزن قد ما يقدر ويكون قوي في وايد مجالات وادمي ويبي الخير يعني on the long run you do the right thing. مو بانه بس واحد فنان واناني ولا يفتكر في ولا احد. هاي شيء سهل ترى كل من يقدر يسوي شيء في الحياه. زين وبعد في ناس يسوون انانيين ومستواهم خمام. في ناس اللي يضحون وقواي ويبون هاي مستواهم اقوى من الاناني ذي. فانا احترم ذلين اللي مو انانيين اللي يبون يساعدون يبون يقدمون شيء حق البشريه ذي give back. زين شنو وصلت هني؟ زين المهم المساوي كلام جيسون ميدن الا عقب الا مره واحده بطلت الانستغرام مالي الا اشوف عندي مسج زين الا مسوي تاج حق واحد كاتب المساوي وكاتب what do you people in Bahrain drink. زين what is in the water. قلت ها قلت اول شيء جواب علي اول شيء وايد قوي. قلت شو السالفه. قاعد يكلم واحد اسمه المساوي
في كومنت على صوره مالتي رسم من رسوماتي وقاعد يقول شنو الماي الموجود في البحرين، شنو تشربون انت؟ صدقني قلت زين انا اوريدي ما اعرف ولا كونسبت ارتست يعني غير الاستاذ خالد محرقي حزاته، ما اعرف احد غيري في البحرين اصلا، يعني في 2016 2017 ما اعرف احد، كل من كان يرسم يعني اوكي انمي او يعني او بورتريت حق شيوخ او شيء كذي، فما في اندرستاندينج اوف كل اللي تحكينا عنه. زين فقلت ها ورحت طبعا اكيد كان في ناس بس ما كنت اعرفهم يعني، بس انه في الساحه ما كنا نعرف بعض، اليوم الحمد لله صرنا نعرف بعض يعني، بس انه حزاتي كنت اقول ما في ناس في المجال، يعني اغلب الفنانين اللي اشوفهم طالعين في الساحه يعني يرسمون يعني بورتريت موستلي ويقلدون وذي، ف it's a totally different game than what we do. زين فالمهم سيدة تعرفت على المساوي صرت اوكي وياه، وكان شيء وايد غريب انه يعني تخيلوا ان ذي جيسون ميدن تعرف على المساوي يمكن كأول بحريني وانا ثاني بحريني، وكنا حزات يمكن الوحيدين في الساحة اللي متعمقين للليفل اللي احنا كنا متعمقين فيه في البحرين. فتخيلوا فكرة الأجنبي عن البحرين، اللي يقول البحرين كلها كونسبت ارت وما كان فيه إلا اثنين حزاته. فكان شيء وايد ضحك وشيء صدفة غريبة بشكل. وبس أتذكر توم بليو سووني مسكين فولو بعد حزاته، وكلمت رفيجي قلت توم بليو سووني فولو وعطني بس سنة أنا في شو اسمه في امباكت ثيوري وأطلع في انترفيو. عقب يمكن سنة سوى لي انفولو. فهاي قصة مضحكة حق what happened with المساوي. المساوي سأل what is the next big trend in your opinion. والله يا المساوي حبوي شو اقول لك، انا عندي وايد احساس عود ان الارت بيصير له جمهور اكثر، مثل ما الانتربرنور شيب الفترة اللي طافت كان وايد له جمهور، احس التوجه اللي حق الدنيا بيكون ارت اكثر من البيزات. احساسي يمكن اكون غلطان بس احس كذي. وايد مسجات الناس قاعده تصير لا تفتكرون في البيزات، وايد قاعد يتغير المسج العام اللي قاعد يوصل من الانفلونسرز الكبار، انه وايد كل من كنا بيعبر، كل من بيقول، كل من يعني ازيد عن اللزوم. فاحس الارت بيزيد وبيتطور وبيصير في نيش within the niche. احس يعني انه بيصير في مجالات، يعني الحين كونسبت ارت قبل 5 سنوات كان نيش، كان مجال يعني جدا متخصص. بيصير مع الوقت ان الكونسبت ارت بيصير له افرع بعد، انه انا كونسبت ارتست بالستايل معين، انا كونسبت ارتست وانيميتر، انا كونسبت ارتست بس 3 دي، انا بيصير كذي اوريدي الحين كذي، بس بيصير بعدها خاص يعني اقوى، التعمق بيصير اكثر. وانا احساسي انه بيصيرون في وايد فنانين يعرفون اكثر من شيء. زين 3b.art is asking how do I reach my style. How do I reach my style? يعني this is a big question, very very different, and you have people on the total opposite poles of that. For some people think is the way you reach your style is by trying to get there at first. Some people get there ويتمون للأبد يشتغلون على ستايل واحد ويطورونه، وهاي الناس يعني في ناس كذي زين، وهم عادة اللي يطلعون في الساحة أكثر. وفي ناس لا they go the other way، يعني آخر شيء الستايل، يعني يتعلمون آخر شيء الستايل. واحس ان ذلين هم اللي يوصلون حق الستايل كنا يونيك اكثر، انا احس كذي. ذيلاك اللي يبتدون سيده في الستايل احس انه يشوفون الموجود وبسرعه they adapt to it و they change a bit. مو شرط بس في ناس وايد كذي، في ناس وايد يقلدون في لوك كلنا نعرف انه في وايد رسامين صغار يستخدمونه. اللوك الجديد مال الساحه، اللوك اللي شوي في ريحه ياباني، ريحه ديزني، ريحه اوفر واتش، يعني في شيء ميكس بين هالاشياء. فهاي ان كنا ما لهم صوت، يعني وايد يصير في ان تشابه في وات از كول تو ذا اودينس. يعني مثلا في رسام لويش اسمه لويش شيء عنده يمكن 2 مليون وشوي فولور، شقد في فنانات وفنانين يقلدونه بشكل مخيف يعني. ف يعني مو بحلو انك تكون نسخه من شيء حلو، انك تكون نسخه ما انا احس كذي، يعني go to the find your own voice in a way.
زين، او learn a lot of voices if you want يعني اذا تبي تقلد شيء معين learn a lot of different voices، مو بس voice فنان وتكون نسخة كأنك شادو من فنان. انا احس كذي، يمكن اكون غلطان، يمكن عقب سنة غير رأيي، بس هاي الجواب اللي قدرت I reach in this on the spot now. جزر. What is your current biggest influences? My current biggest influences قلت لكم يا جماعة، توني قايل لكم إنه مو وايد في الارت ترى. art I have a vision يعني I be ignorant and say it أكبر من اللي قاعد أشوفه، وإن شاء الله I can back it up. And I don't look at it as only art. I want to يعني learn a lot. I want to improve. I want to be fast. I want to be زين. والانفلونسز اللي اخذهم من مجالات ثانية عادة. الارتست يعني مو بوايد انا متابع، مو بوايد اطالع الهاي. I'm in my zone كنا اكثر. زين. فقلت لكم الانفلونسز ماليني اخذ من بودي بيلدرز، من رياضيين. يعني انا الانفلونسز ماليني كوبي براينت، مايكل جوردن، روني كولمان بودي بيلدر، دوغ ميلر بودي بيلدر، رياضيين حتى قبل لاعبين كورة، ميسي، رونالدو، يعني حتى ممثلين ماثيو ماكونهي، كل شيء يعني، مغنيين امينيم، مصطفى محمود، دكتور عدنان ابراهيم، مصطفى حسني، فينغزو في الارت كذي. يعني في الارت قليله ما عندي وايد، وبس يعني اليوم في بالي الحين. أسامة أو دقاري في البزنس، أسامة أمير is asking, is there a way to work in animation or comics in Middle East? What are the studios names? طبعا في وايد استديوهات وزادة وحين يا أخويا يا أسامة حبيبي من مصر العظيمة. اللي يعني انا ما اعرفش بصراحه يعني بتعمق عن موضوع الانيميشن والهذا، بس اللي اقول لك يا اخوي حبيبي اسامه، حبيب قلبي، انا قعدت ادور لك في جوجل وحصلت بعض الاشياء. زين، بص سيادتك، انا حصلت companies mentioned in this list. فلاحظ ان مثلا هني في استديوهات هاي كلهم في الميدل ايست، مو شرط في الوطن العربي. اي جوجل سم اوف ذم، بعضهم في تركي، بعضهم في تركيا، بعضهم يعني اتوقع في منطقه الميدل ايست. زين، بس ان اسمه اكتب ميدل ايست يعني عرب انيميشن كومبانيز او جيمنج كومبانيز وطلع لي هاي الليسته. فطلع لي شو قال اشياء عندنا، ايش قال استديوهات 99 جيم، مرشنو، اريا، اني بوم، الجزيره، تشيلدرن شانل، انيماكس، زين، اكرين، ارتك، بابل جيمز، بانداي نامكو انترتينمنت. هاي بانداي نامكو انترتينمنت اتوقع في فيتنام، يعني يمكن حتى يروحون للهند وذي في شركات هني. زين، وسنغافور وكذي. ففي بليزر انترتينمنت، بو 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 بو, بو كايرو، مره شنو كايرو كارتون. ها في شيء في كايرو يمكن يكون في كرتون في كايرو قصدي. كاب كوم، والله ما اريد في كاب كوم في الميدل ايست. اقول لك يمكن في منطقه شوي اكبر من الوطن العربي، بس لو بتبحث هنا حتلاقي يعني حتلاقي حاجات كتيره جدا حتفيدك ان شاء الله. ايبك جيمز ابيسود. انا يعني بص يا اسامه، احنا في المدرسه يعني كل مدرسينا كانوا مصريين وبنحبهم جدا جدا. يعني الانفلونسز الاوليه في حياتي كلها مدرسين مصريين، مع الاستاذ احمد رزق، يعني بحبهم جدا جدا. واحنا كنا في مدرسه الفلاح، ويعني مدرسه الفلاح، ويعني ما تعرف قاعد نحب المصريين. فضلكم كبير جدا في تدريسنا يا اسامه، شكرا للشعب المصري حبيب الكل. ويعني في احد ما يحب المصاروة؟ زين. pr.am love your art. ليش انا لحن pr.am love your artwork and I learned a lot from you. زين، thanks a lot، شكرا جزيلا. هاي والله شكرا. زين،
How can we manage stress؟ في أحد سألني بس شلت اسمه، ما كان باسمه يطلع، اسمه أو اسمه ما بقول، هو How can we manage stress from your opinion, since it is related to how the brain function over time and how it will affect artists and even designers? How can we manage stress? طبعا stress is part of يعني of living as a human being. It's part of living يعني. ما في أحد you know who's successful and who's not ما عنده stress. زين. طبعا في degrees يعني، في ناس فيهم stress أكثر، في ناس فيهم أقل، طبعا على حسب المسؤولية، على حسب الواحد ايش قد critical، ايش قد هو يحب يجلد روحه، ايش قد هو ساعات انه صدق، ساعات ايش قد يكون آدمي طيب ما يحب يأذي أحد، ما يحب هاي. ففي ستريس. زين. how do you manage it؟ انه you become kinder to yourself، وتعرفون انه you don't believe everything your mind tells you. تعرفون ان هاي المخ هو مخ عمره مليونين سنة، وهاي المخ was not designed to make you happy. It was designed to make you survive. انه يبيك تعيش. فما يعرف يميز ان انت الحين في مكان ما في شيء، ما في خطر، ما في كل شيء تمام. يعني يركز على what is working what is wrong with every يعني بشكل عام. فأنت لازم تمارنه وتحط use this energy and focus on something beneficial that will benefit you today and after 10 years and after 20 years. you try your best. زين. لا تهوش في أفكارك، لأن أفكارك هاي بيتم في صوت داخل بيتم يقطع حكي ما له معنى. you're worthless you're nothing، هاي شيء طبيعي. زين. لا تهوش وياه. رفيجي قال لي مرة نصيحة وايد حلوة، قال لي خلي الجام مبطلة وخلي الباب مبطل، خلي الفكرة تطوف نفس الغيمة، طوف. مو الأفكار اللي يطلعون في مخك مو كلهم ملكك، مو كل شيء يطوف أنت تقدر تتحكم فيه. خلي يمشي، خلي يولي موجات، إنما العسر يسرى، في أوقات شوي أصعب أثقل وعقب بيصير وقت حلو. ف if you go by this you would be okay. اوكي الحين صعب، عقب شوي بيصير اوكي. زين. try your best to set intentions on today. ابى اخلي الفكرة العامة اللي تطغى على بالي ان مثلا ابي ان كل ما مخي يسطح ابي اركز على شيء حلو بسوي لهم. مثلا برسم رسمة حلوة، باكل شيء حلو، ابى اتذكر ذكرى جميلة في الماضي. واسأل روحك اسئلة حلوة، يعني مثلا how can I make this moment more magical؟ وفكر في اشياء، مثلا what would I do؟ مثلا الحين انا على سرير الموت، بسم الله عليكم كلنا عمرنا 85 90 على سرير الموت، على فراش الموت. زين. how much money would I pay وانا عمري 80 او 90 to get back to this young of an age، بهالصحة، بهالقوة، بهالعلم، بهالجمال اللي احنا كشباب فيه. ايش قد بدفع بيزات عشان يرجع الزمن فيني؟ فاذا فكرت في هالاشياء بتقول ان انا ايش قد في نعمه، شلون انا كل يوم هديه عندي وقاعد اقطها في الخمام، وبس قاعد ازعل وافكر في what is not working well what is working wrong. زين. حطوا في بالكم ان لازم you attend the mind، قاعد ما تقدرون ان you reshape the focus on the right thing بالاذكار، بالادعيه، استغفار، صلاه على النبي. زين. الصلاه، قراءة القرآن، تكلمون أحد تحبونه. زين. do something that you love، do hard stuff، exercise. زين. go for a jog. don't avoid hard stuff. if you avoid hard stuff the whole time it will be worse. you have to keep moving. ما أفكارك ما بتنحل إذا قعدت تهوشت وياها. الشيطان يبيك ما تسوي شيء، يبيك تياس، يبيك تقنط، يبيك تحس إنه ما في أمل في الدنيا. You will have to do action cures anxiety. قوم تحرك، قوم سوي شيء. You will more likely أنت في أحاسيس تبيها، تبي تحس إنك you are proud of yourself، تبي تحس إنك أنت you feel good about yourself. Those feelings you have to pay a price to get them. They are a result of some action. It's not the other way around. You will not feel your way into action. It's the other way around. You will action your way into feeling. Then you will have to
to do and do and do and do and do and do, and the feeling you want you will get it. Maybe you are 2 months away from that, 3 months away, and it's not ملكك. مو ملكك الفيلينج ذي. You get it and you lose it يعني. It's a rent and the payment is due every day. فإحساس النجاح وإحساس الفخر بالنفس، إحساس الفولفيلمنت is an overall feeling. ممكن تحصله شيء نهاية اليوم تقول I'm proud of myself of what I did. Although it was a hard day with a lot of struggle, but I'm proud of what I did and I'm gonna continue doing it again. في واحد قال مثال وايد حلو إن النجاح is like doing a sand castle. You do the best sand castle you can do in this day, and by the end of the day بموجب تودي في الخمام وراح ملح. So you do a good job and you're not attached to it. هاي الحياة. This is very very hard to implement, but if you think about it this way you will know that there is nothing permanent في الدنيا أصلا. ما في إلا وجهه سبحانه وتعالى، ما في إلا الله سبحانه وتعالى اللي permanent. كل شيء فاني ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ما في شيء يتم. ف everything we do is like we're building the best sand castle that we can do. اللي عقب يومين ثلاثة بيروح. الموج بيودي ملح. ما تقدر تقول أنا قبل سنة كنت أحسن واحد أنا فنان. It's a continual progress, a process, a daily struggle. بنشيل إنسان قبل نشيل الأمانة في الأرض. أمانة, it's not easy, it's hard. The alternative is much worse. إنك ما تشيل مسؤولية وتكبر وتصير زعلان وتكره الحياة. لا. أول شيء ركز عليه، تطور، قاوم شهوتك، قاوم حبك للكسل، قاوم حبك لأنك ما تسوي شيء. قاوم. هاي الحياة اختبار. هي مو بالجنة، ذي المكان مو بالجنة. أغلب الناس مشكلاتهم إنه مو بوكي ويا الدنيا، إنه مو فاهمين الدنيا أصلا شنو. الدنيا مو الجنة. خاطرنا تكون الجنة، في محطات فيها الجنة، في محطات فيها حلوة. when you feel good, when you feel proud, when you feel love, when you feel connected, when you feel. لكن هاي مو بأغلب الوقت. هي struggle. It's a struggle. هاي حقيقة. ما بقص عليكم وأقول لكم it's happiness and only happiness. يعني إذا كذي بتقول أنا فيني مشكلة، أنا I don't feel happy the whole time. زين. وفي ناس they feel happy the whole time. في ناس. بس يعني في ناس غريبة في الدنيا. يعني هاي بعد how you're wired, how you high. عادة يعني من ناحية علم النفس إنه يقول لكم إن في ناس are more prone to negative emotions أكثر من ناس، وفي ناس النسوان بشكل عام أكثر من الرجال في هالأشياء، وفي صفات بشرية universal agreeableness ما agreeableness. بس إنه بشكل عام لا تخلونا ذي كعائق. use it. في ناس وايد صغار يكلموني إن I'm going through a lot of pain. I'm مرة شنو. أنا أقول لهم use this. يعني use this pain to do something. يعني create something. ساوي شيء من الألم ذي. روح العب رياضة. يود يحط البوكسنج جلافز وبكس في ذي. طلع الخياس مالك. العب رياضة. العب كرة. صير قوي. نحتاج إن نصير قوي. زين. العب رياضة خاشنة. روح نحك. روح نطق شوي. لا تقعد ويا أفكارك وتتهاش وياها. مو بوكي ترى. مو بوكي. زين. ساوي شيء. use this time. عصبت عليكم على روحي بعد. كني أبوكم. أحبكم والله. ما بأحد يعني إن تعرفون إن الدنيا ترى يعني كل من تشوفه ناجح وكل من قدوة عندك يعني ترى يمر في أشياء. ما في أحد عنده الحياة بيرفكت. لكن شو الفائدة نركز على هالأشياء؟ خلينا نبني شيء حلو. ركز على الجمال. وقد ما نقدر إن divert. Focus on what I can control. What can I do today that will benefit me tomorrow and day after tomorrow? How can I be a good human being? And يوم القيامة الله يقول لي you did your best. Then you did a good job. I will see how far can I reach if I push. يعني في there are stuff that are worth pursuing. مثلا في واحدة ما تبي تصير قوية في مجال، تبي تصير a good mother, تبي تصير فنانة بس a good mother on the side. واحد يبي يصير أحسن أبو في العالم. يعني كل واحد وكيفه هو شنو يبي يصير في الحياة. فيعني لا تفتكرون في رأي الناس إن رأي الناس ما يعجبهم العجب.
لو تسوون اللي يبونه ما بيعجبهم، لو تسوون اللي ما يبونه ما بيعجبهم. ارضاء الناس غاية لا تدرك، وكل ما تكبر بتعرف هالشيء اكثر واكثر. ما يعجبهم شيء، الناس ما يعجبهم شيء. فيعني ارضاء الناس غاية لا تدرك، وارضاء الرحمن غاية لا تترك. فلازم همكم ان ارضاء الرحمن، اذا الله يعرف ان you're doing the right thing ان شاء الله بيرضى عنكم، بيرضي الخلق عنكم. بس انه مو بهامكم الخلق، خلي يولون بشكل عام. عندي امي وابوي احبهم، وهم اهم شيء زوجتي، رابعي الناس قراب مني، باقي الناس يوم يحبوني يوم ما يحبوني ايش عاي منهم. ما اقدر اتحكم في ذي الشيء، ما اقدر اتحكم في ذي الشيء، مو جاته هو، ما اقدر اتحكم فيه. وغلط اني يكون هاي همي الاول والاخير. So sometimes I will say something that will maybe يدز بعض الناس عني كيفه، يمكن عقب شهر يسمع يقول والله صح كلامي ويرجع يحبني او ما يحبني. شلون اقدر اتحكم في الشيء؟ ما لي شغل انا بس اعامله احسن معامله واحترمه بس. واذا في شخص ما اتفق وياه، مثلا الايديولوجي ماله كلش يختلف عن الايديولوجي مالي، عادي ما بيضره ولا بشيء، ولا بلا الشر ولا بلا شيء يضره، لكن نحن نختلف عادي. ترى عادي، اختلاف الرأي طبيعي في الحياة. لولا اختلاف الناس بعضهم لبعض لفسدت الأرض. هاي كلام رب العالمين سبحانه وتعالى. زين، سألوا ناس همارة نزلوا أسئلة وايد تضحك. واحد سأل يقول ميلك اور سيريال، يقول تحط الحليب أول والله الكورونا وفليكس. ذبحني من الضحك. زين، سؤال ثاني أحد يسأله، زين وايد ذبحني. خلنا أقول لكم بالعربي أحسن. اليوم وايد فعلت وانا اسجل، سامحوني بس وايد اسئله قويه كانت اليوم، احس اني كني لاعب رياضه ترى. alright، زفتكم زاف. where is this my friend screenshot. alright, let's take a look. زين، الحان مابلستوري اقوم للشمس. زين خليني اقول لكم، واحد من رابعي الشيطان كاتب احمد اي واحد هذا بعد. اقول ما ردت عليه، كتب لي احمد سؤالي الثاني. حق ليش احمد ما جاوبت على سؤالي الاول اللي اهو اي واحد هذا بعد؟ يعني ذبحني وقلت اصيح من الضحك. في احد سألني السؤال ما بقول بهمي، كيف الحصول على المال بطريقة سريعة؟ مو شرط تكون شرعية، يعني اهم شيء فلوس. انا بتسأل وتعجب، يعني يوم قريت السؤال ضحكت ضحك هستير، ضحكت يعني ايش جاي فيني؟ اول شيء انا عندي فلوس عشان تسألوني؟ انا فلس ما عندي. زين، وليش انا ما عندي فلوس؟ كيف اسأل بطريقة سريعة؟ مو شرط تكون شرعية، يعني ذبحني. so keep them coming، يعدلون مزاجنا في اليوم. شكرا لكم، الفيديو صار ساعة و10 دقائق، ان شاء الله تستفيدون منه. thank you so much, I wish you a great day or a great night wherever you are في المكان في العالم كامل. take care والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.